كأنه ما حدا زارني بهاليومين. بيكونوا مشغولين عمي. حتى رفقاتي بدوا ينسوني. آخ يا رب، إمتى بدك تاخذ أمانتك؟ وكل الله عمي، عيد الشر عنا. أنا رضيان وأنعام بالحياة اللي عشتها. عشت حياتي بالطول وبالعرض. إيه، والله أكرمني كتير. بتعرف كانوا بالسوق إذا بدهم يضربوا مثل بالتاجر شاطر شو بيقولوا له؟ شوف شوف عمك أبو معن. إيه أيام حلوة، مال ورفقات بعدهم جنبي لهلا، وزوجة كريمة الله يرحمها ما شفت منها إلا كل خير. ويشهد الله، يشهد الله إني ما أذيت حدا بحياتي، ولا ضريت حدا، ولا أكلت حق حدا. شو بدي أكثر من هيك؟ يا حسرتي على اللي ما شافوا شيء. غصة قلبي قصي اللي سرقته الحرب مني. أوه، بعده ما شاف من الدنيا شيء. وما بتمنى من رب العالمين إني ما أموت قبل ما أشوفه وأطمن عليه، أعرف شو صار معه، مين خطفه، تعذب. آخ لو بقدر أعرف بس. آخ. إن شاء الله عمي، إن شاء الله بتعرف بأقرب وقت. كأنه ما سأل حدا عنك اليوم؟ ايه والله عمر ما بين اليوم، بالعادة بيجي. هلا هلا بيجي، هلا بيجي. ايه ان شاء الله، أنا متأكد ما بتشوفون إلا هون.